حرج du tout. Il y a 24 personnes. باقي اللي مازال ما في راسو شنو 24 il y a juste 24 personnes. OK. Donc, y a-t-il des questions sur les sessions, les cookies et le passage d'une valeur d'une page à une autre? Donc, réviser sur le sujet de نهار 3. Oui. D'accord, je vous partage le Visual Studio. D'accord. Le projet, donc ça Visual Studio 2015. Et modèle ASP Webform. Ok, y a-t-il des questions, oui, sur l'exemple? Non. Donc les cookies. On a des valeurs, clés valeurs plutôt. Les clés, la variable valeur, il se stocke au niveau du navigateur. Derrière le navigateur. Au niveau du navigateur. إلا مسحناهم يعني كيمشيو ولكن المهم à chaque requête HTTP ou à chaque envoi le serveur le serveur يعني هاد les cookies كيمشيو للسيرفر. كاين عندنا لا نوسيون هي ستوكاج كوتي سيرفر سيسيون هي عندها نفس المبدا كلي فالور هكا تعطي واحد الاسم والفالور فوالا تقدر تكون شان كاركتير اونتي ولا اوبجي بار كونت في الكوكي غالبا شان كاركتير stocké dans la mémoire, la RAM, le serveur, c'est un ordinateur. D'accord, stocké au niveau du serveur. Et aussi, il y a une trace, il y a aussi une cookies, ce que tu appelles cookies session, côté client, côté navigateur. Il peut reconnaître est-ce que la personne il est connectée avec lui ou la déconnecte. بالكوكيز نو كوكيز قدر ما يعرفش يعني حتى يدير بتات اكتواليزي ولا يعرف بين كوكي تمسحات المهم يقدر يلعبوا نفس الدور كاين كيبقى بان كوكيز كل نافيغاتور عنده كوكيز ديالو يعني جوجل كروم بيان سور اون بارل داك داخل بنفس الدومين ميم ادريس يعني ميم دومين يعني ميم ادريس ويب ولكن ممكن يكون عندنا بزاف لي نافيغاتور مثلا جوجل كروم اوبيرا فايرفوكس ايدج وكل واحد عنده لي كوكيز خاصين به بار كونت في السيسيون لا يعرفك بانك مكونيكتي كلكو بار يعني راه عارفك بان فايت لك تكونيكتي فاش استعملنا لي سيسيون في المثال اللي قلت لكم يعني لا باج دو لوغين اللي فيها المود باس من بعد فاش كيدخل المود باس صحيح نسجلوا شي معلومه une information كتانديكي لنا بانه المود باس صحيح وخصو عنده لوتوريزاسيون باش يدوز لي باج ستوكي لانفورماسيون دون اون سيسيون يمكن نستوكيو ماشي غير لي زانفورماسيون بور اللوغين ممكن نستوكيو اي حاجه اللي نحافظوا عليها من باج لباج يعني مثلا يكون عندك باج 1 باج 2 باج 3 كنبغيو نعرفوا مثلا المعلومه اللي دخلتي في باج انا عارفها في باج 3 داكوغ وهذا الشيء بالنسبه لكل مستعمل يعني ماشي بحال عندي فاريابل جلوبال باش ما نفرقوا مثلا لي فاريابل ستاتيك الا تي فاريابل ستاتيك مثلا فاريابل ستاتيك في الكلاس غتكون القيمه ديالها نفسها بالنسبه لكاع الناس اللي مكونيكتين للسيت كاين السيت ويب يدخلوا ليه مثلا مئات الناس كل واحد دونك سي مثلا سيبوزون 100 utilisateurs
à entrer un password correct et la page sécurisée et entre dans le menu qui doit être sécurisé. Là implique que minimum vous avez 100 variables session qui sont. كل واحد عنده session ديالو 100 variables session. OK باسماء يعني مختلفة. D'accord واضح Est-ce que c'est OK plus 100 cookies كل واحد راه داخل بالنافيغاتور ديالو ممكن تكون المهم de فاصون هاد 100 فاريابل سيسيون اللي كيدير في السيرفر بها باش كيعرف في هاد ليتيليزاتور شكون اللي دار ديكونيكتي اللي كيدير ديكونيكتي كيمسحو من السيسيون داكوغ دونك سي مثلا ان يوتيليزاتور دار ديكونيكتي في ديكونيكتي كنمسحو مثلا كنديرو سيسيون نول مثلا غيبقى لينا مثلا غيبقى لينا 99 سيسيون 99 فاريابل كل ما يديكونيكتا شي واحد تبقى لنا اوكي اسكو سي اوكي اللي نقدروا نديروه في فاريابل جلوبال هو جلوبال مثلا في هذه الحاله مثلا لا شين دو كونيكسيون فاريابل جلوبال مثلا لو نومبر ديال لي فيزيتور لو نومبر ولا لو نومبر يوتيليزاتور مثلا ان ايغال 100 واحد مكونيكتي هذه نقدر نديرها في واحد سكون ابيل ابليكاسيون هذه ابليكاسيون هي بحال سيسيون ولكن هي جلوبال هي كتسير بور ستوكاج كوتي سيرفر ايغال مثلا 100 وكل ما يديكونيكتا شي واحد نبقى نقص فيها ولكن هذه جلوبال يعني هذه القيمه كاع الناس اللي مكونيكتين يشوفوها ولكن السيسيون كل واحد عنده السيسيون ديالو اسكو سي اوكي نو وي وي مسيو داكور اسكو vous avez fait l'exercice هذاك اللي درنا ديال السيسيون وي استعمال لا طاب كليون وي اوكي في الفيزيو ستوديو كنا هضرنا كذلك على واحد الفيشي سميتو جلوبال ازا اكس فيه واحد لي زيفينمون ابليكيشن ستار تقدر تزيد فيه سيسيون ستار سيسيون ان هذه ابليكيشن ستار فاش كديماري البروجي وكاين عندي واحد الميثود اخرى سميتها فويد كل ما يجي شي يوتيليزاتور جديد سيسيون ستار بار ديفو هاد لي زيفينمون كدير فيها واش غيوقع الا جا واحد جديد ولا مش يعني مثلا نقدروا نديروا فيها مثلا كل ما يتكونيكتا شي واحد جديد نزيد بلس ان لواحد الفاريابل ومن يديكونيكتا ندير موان ان ولكن هنا مثلا انا داخل بيسي واحد الا بغيت نسيمولي انه داخلين جوج الناس مينيموم على الاقل جوج دو نافيغاتور هنايا نورمالمون خص يكون عندي دو بيسي بدا اسكو سي اوكي نو دونك هذا جلوبال ايسي اتش تي بي ابليكيشن L'ultime de la classe, de l'implémentation, accès de l'implémentation. Il y a une méthode qu'on peut importer, c'est méthode HTTP. Session star, session end. Il s'exécute au démarrage de l'application, mais il y a une autre. À chaque utilisateur, كل ما شي واحد يدخل يطلب السيت كندير السيسيون ستار alors void global afficher correction éventuelle session star ok d'accord donc maintenant on ندير شي variable ici مثلا static n égale à 0 pardon int n كل ما يدخل شي واحد جديد ندير له ان بلس بلس ما يديكونيكتي ولا نمسحو هذيك لي فاريابل ديال السيسيون نديرو ايغالا نيل كل ما يدار شي واحد نيل تسمى سيسيون ان النهايه المهم هذه كتكون الا بغينا نكونفيغوريو دي زيفينمون كل ما يدخل شي واحد يوتيليزاتور يعرفوا السيرفر بان دخل اوكي on peut afficher ça dans toutes les pages d'accord donc je vais créer une page ici pour voir le code qu'on a donné donc je vais faire web form
la forme 1. الوقت même. Donc menu, donc عندي هذا البوطون مثلا نكليك على البوطون كنذكروا الا بغيت نستوكي ان كوكيز ولا بغيت نستوكي ان سيسيون كاين اختلاف الا ستوكيت كوكيز غادي تكون في النافيغاتور ولكن السيرفر يقدر يطلع عليه يعني بو كونسلتي كي درنا في سيسيون غالبا سي لو سيرفر هو اللي غادي يكون يجيريها يعني غتكون عنده فاريابل عنده في الميموري الا تمسحات من السيرفر صافي كتمسح من بحال مثلا الجيميل ملي كنمسحوا السيسيون ديال الجيميل كيبقاش عندك الحق تكون تشوف لي ميساج ديالك تعاود تكري سيسيون جديده دونك بالنسبه لي كوكيز قلنا بانه pour stocker une cookies il faut utiliser l'espace point cookies vous mettez le nom de la cookies الاسم نتا اللي كتحددو x1 y1 وهنا لا فالور تقدر تكون ان تكست بوكس تقدر تكون شي فالور كاينه من باز دوني داكوغ تقدر تكون مثلا ان كولور ستوكي مثلا باش تافيشا بها ليكرون داكوغ اي بوان فاليو هنا بوان فاليو ايكال قلنا كاينه هاد الطريقه مي ممكن نديروها عن طريق اوبجي اي بالنسبه للسيسيون نفس القضيه ممكن نستوكيو شي سيسيون نعطيوها نفس الاسم ماشي مشكل x1 وتستوكي كوتا سيرفر وتكون عندها نفس الفالور لكن هذه غتكون محدهم كونيكتي بار كونت هذه تبقى لنا في النافيغاتور طون كو لا دات ديكسبيراسيون ما وصلش ليها ولا ما مسحهاش اسكو سي اوكي نو سي اوكي وي مسيو تيت شي كيسيون درتو شي تي بي شي ايرور شنو بالنسبه ليزامبل وي مسيو انا مازال ما درت تابي قلت حتى الديمونش ولا نديرو داكور كاينه حصه غدا عاود في العشيه داكو غدا مسيو نديرو غير هاد التابي وي غادي نعاودو غادي غدا نحاولوا جو بونس نقدروا نديروا الجافا سكريبت ونكملوا في الويب كليون باش ما نديروش غير لا اس بي دونك هذا التي بي اللي درنا كونسيست يكون عندك ان باج دو لوغين كيما لي باج دو لوغين اللي عندنا حنايا في لي سيت اللي كانت كونيكتو بهم مثلا بو افيتو مثلا بوما مثلا ليكزومبل اللي تقدروا ديروا كونكري حتى ملي كنتكونيكتاو هذيك اون بارل دو سا لا باج دو كونيكسيون دونك هي اللي كندخلوا مثلا الاسم ولا اللوغين ولا النيميرو دو تليفون اي المود باس ملي كنتكونيكتا كيعرف بان المود باس صحيح كيسجلني في السيسيون سا كي بروبوزي ليا هنا لا بلاص دو تكونيكتي بروبوزي لا ديكونيكتي ويبقى عارفك بانك معاه بار كونطخ لي كوكيز مثلا بحالاش مثلا فوقاش غيحتاج الكوكيز بحال مثلا باردون مثلا كتشيرشي مثلا جيتي وكتبتي واحد الكلمه كتشيرشي على مثلا وجده ولا اوف شور شي كلمات هادو غادي يديرهم في الكوكيز باش المره الجايه يبقى يقترح عليا لي زانونس ولا اسكو سي اوكي يقدر يديروا في سيسيون ولكن ماشي با اوبليجي لي سور كو سي اون سيسيون سي هنايا يا اما يسجل الايميل ديالو ولا المود باس ولا شي كود المهم شي معلومه بانني تكونيكتيت اسكو سي اوكي داكوغ اي اون ا في اوسي لاكسي لباز دوني مثلا واحد الفورميلير باش كناجوتيو مثلا معلومات ديال ان كليون ولا ان كونت اوكي دونك واش واضحه انا سوبلي اليوم غادي نشوفوا اون بليس دو سا نشوفوا واحد لا نوسيون سميتها لي كونترول utilisateur contrôle utilisateur je vais passer là
contrôle utilisateur, هادو des composants de code ou ديال الجرافيك ديال الديزاين اللي ما كنبغيوش نعاودوهم كنديرهم في واحد كلاس وديزاين في واحد الكومبوزون باليز مثلا وكنبقاو نعيطوا لهم من نحتاجو لي باج مثلا اللوغين اللي يحتاج ديك المود باس حتاجينها بزاف المرات بزاف لي باج ممكن نديرها كونترول utilisateur. Le contrôle utilisateur est في لا اس بي هو واحد الفيشي اللي ماشي باج c'est un fichier avec l'extension .ascx d'accord يعني ماشي .aspx اكوا اللي يصير الهدف منه نعرفوا الهدف فوقاش نحتاجو donc le rôle du contrôle utilisateur est de minimiser le développement du code source. Oui. واحد شويه نشوف مسيو مصطفى راه معايا. Salam alaikum, je reviens. Donc, on contrôle utilisateur. Donc, le rôle du contrôle utilisateur, هو باش ينقص لنا الكود يعني شي حاجه الكود اللي كديرو نتايا في واحد البارتي بلا HTML وكتلقى راسك كتعاودو كنديروه سي كوم تقريبا بحال البرانسيب ديال سيت ماستر كي سيت ماستر سي بور لي تومبليت مي هنا سي ان كومبوزون صغير نقولوا واحد البيتي مورسو ويكفي انك الا بغيت تستعملو يكفي انك تجليسيه في لا باج ويب لو رول دي كونترول utilisateur سي كاين حتى في لادو دوت نت في الكليون سيرفر نفس المبدا utilisateur. Donc le rôle du contrôle utilisateur est de minimiser يعني نقصوا الكتابه ديال الكود هادشي علاش دايرينو كاع الا بغيتي ما ديروش سبوج كيما كيطلبوا في لي زيكزامان parfois d'accord minimiser le développement اولا مثلا شي بارتي مثلا في لايس بي ديجا صاوبه شي واحد كنديروا لها كومبوزون ويخدم بها واحد اخر سي كوم مثلا اون فونكسيون البرانسيب ديال فونكسيون حتى هي نقدروا نقولوها سي ان كومبوزون كو بوفي ريوتيليزي كاين هنايا هاد كونترول utilisateur كيجيب كلشي بهذوك الانترفاس غرافيك وبالكود سورس سي شارب دونك d'accord virgule donc il suffit de le glisser sur la page où vous l'avez besoin. Sur la page dont vous avez besoin. D'accord. نشوفوا يعني هنا sous forme pratique ce sera plus clair ici باش تعرفوا de quoi il s'agit. مثلا عندي هاد لاباج ياك on va laisser à part.
غنمشي نصاوب un contrôle utilisateur séparément على la page. Il se code هو بحال la page mais c'est pas une page كاملة يعني un morceau. Donc ajouter un nouvel élément. Donc web, chercher en anglais il can soit user control ou il can en français c'est contrôle utilisateur. Ah ouais, contrôle utilisateur web form. Vous va voir. تبع معايا بعدا. وهذا كدير اجوتي ما كنديروش اجوتي une web form. هذه حيت هذه ماشي باج كامله هذه سي جوست ان مورسو دو كود كي فا سو ريبيتي. هنا السميه الا بغيت تخليها بحال هكا سينون تقدر تسميه كومبوزون user control ou le composant 1 composant 2 ajouter. Qu'est-ce qu'il nous donne? Bien sûr, le côté balise, عطينا غير هذا السكريبت كنترول لونغ سي شارب. côté design, عطينا la main باش ندير هنا دي ديزاين دي باليز HTML اللي كونترول الكومبوزون ديال الاي اس بي. اي هنايا في الكود هو كومبوزون يوزر كنترول جايه مع واحد لا كلاس هي cette classe qui hérite de user control et qui contient les événements بحال شي page load au démarrage. Donc احنا نمشيو للكومبوزون هنا هو هذا اللي صاوبنا مثلا ندير فيه مثلا ندير فيه شي تمرين ولا شي كود انسي سويت. مثلا نديرو شي اكزامبل مثلا هذا عندي هذا تكست بوكس مثلا ان بوطون là. Ce bouton, je vais l'appeler calculer par exemple. Là maintenant calculer maintenant par exemple le modulo. Maintenant modulo ديال شي modulo ديال جوج اعداد. مثلا هنا عندي deux zones de texte نسميها la composant deux zones de texte. زون تكست الاولى والثانيه. كنلاحظوا هنا في الكود سورس كاين غير جوست مورسو ما كاينش هنا الفورمولير يا غيان جوست لي مورسو دو كود. Vous pouvez intégrer de l'HTML هنا ما كاين ماشي ممنوع هنايا faut faire l'HTML بحال كندير بارتيه صغيره. D'accord, donc ce bouton là je peux mettre du design bien sûr border color et back color. Le positionnement كان ممكن نديرو في tableau مثلا deux lignes colonnes ici. Vous lui dites par exemple là je peux glisser non la zone de texte ici. Je peux insérer un tableau ici, deux lignes de colonnes, background donc background arrière-plan en pixels en pourcentage dire مثلا 30% centré ou la droite. D'accord, ok. Donc on a style border edit tableau فين la style align left. Voilà. Et je peux glisser des composants ici. Coller maintenant, couper, coller par exemple. Couper, je vais mettre ici coller. Et je peux mettre ici un composant label. Et afficher فيه مثلا النتيجة ديال مثلا الموديل ديال التكست بوكس مع التكست بوكس. نكليكيو على هذا البوطون دابا هذه لابارتي ويب هاد لابارتي كاملة ويب هاي لاحظوا. Ok, ça c'est un composant. Là, c'est pas une page complète. Donc, نمشي هنايا pardon design نمشي للبوطون حتى هو عنده des événements هو des événements par défaut événement clic نكليكي عليه يعطيني بوطون clic. Donc من يمشي للسيرفر on récupère مثلا les valeurs مثلا int a égale int.parse textbox 1 texte. D'accord. Et de même
int b من غير باش نديرو سيميلاسيون ديال ان كومبوزون ممكن هذا الكومبوزو يتكونيكت لا باز دوني كذلك يمشي لا باز دوني يدير مثلا الكود اللي كيأكسيدي لي بروسيدور ستوكي ممكن نديروه في كونترول اوتيليزاتور كل مره كنحتاجو مثلا نقدر نديروه في كومبوزون تكست سي بوين فيرغول et on cherche à calculer le modulo donc نديرو int m est égal à modulo b ok et نمشيو للابيل ديالنا لابيل 1 affiché fait texte égale donc le modulo est égal concaténé avec m.toString. Ok. Maintenant, si je veux exécuter un simple code qui est A, bien sûr il faut un try catch au cas il ما عطاناش عدد يقدر يعطينا حروف provoquer des erreurs. Compléter le code. Catch donc exception. L'exception أفضل نديرها في label ici parce que إذا درت response.write ici ما عارفينش بالضبط فين يتافيشا parce que la page باقي ما كايناش label point text غنافيشي مثلا x.message d'accord ok donc ce composant là نولي للديزاين ما يمكنناش exécuter il va rien donner d'accord خصو يستعمل في une page واضحه الفكره نمشيو حنا حيت الهدف منه هو استعمال متعدد نخليو هذه نكور الخدمه ديالو دايرها نمشيو ل هنا كليكيت على اكزيكوتي تعطل هنايا اريتي D'accord, عندي دابا هاد لاباج ويب فورم 1 اللي كريت قبيله داكوغ غنجي ندير هنا مثلا شي ديف لوكاليزي بها avec une classe CSS مثلا C1 C1 lui dites 30% ground-color مثلا نديرو linéaire gradient WebKit linéaire gradient rappelez-vous linéaire gradient oui WebKit كتعني Google Chrome sinon les navigateurs je pense مابقاش عندهم مشكل بيناتهم هنا je pense نديرو linéaire gradient il faut mettre اتجاه ديال الكولور right مثلا red 20% ولا 30 ولا 40% et مثلا green 30% ok donc هاد div معليش بان هنا المهم تنشوفو je vais mettre border un pixel solide gray juste باش localiser donc هنا درتها هي الديف je vais faire plusieurs donc, puisque dans la classe je peux mettre plusieurs نمشي للcode source je peux mettre créer plusieurs divs بنفس الشكل séparés par hr par exemple div واحدة أخرى باش نستعمل الكومبوزون plusieurs fois هذا هو l'utilité ديال
les contrôles utilisateurs, je peux l'utiliser plusieurs fois, plusieurs pages, bien sûr. Donc, maintenant, je vais dire avec le composant, maintenant, il suffit de le glisser. Je vais un explorateur de solution. Composant, c'est un composant either control. D'accord. Donc, voilà. كنشدو كنجليسيه كوم سا وجو لو مي في المكان ديالو هو تكريا كلشي داك الكونتوني اللي درنا بالطابلو بزون دو تكست بالبوطون والكود ديال الكليك واللابيل الكود سورس يلاه دار هاد يعني اس سي ان كتعني بان يوزر كونترول الاسم ديال لا كلاس كومبوزون يوزر كونترول يعني صاوبينا اون باليز الاي دي ديالها كومبوزون كونترول 1 باش يعرفوا في هاد لاباج يريفيرونسيه داكوغ كيولي عنده مرجع يعني مثلا الا مشينا للكود مشينا مثلا نمشيو للكود بوطون ديال الباج الكبيره هنا هو عندي هنا اي دي كونترول 1 بون هنا كونترول يوزر 1 نعاود نتاكد من الاي دي اللي دار كومبوزون يوزر كونترول 1 دونك ملي كيكون عندك هنا دير بوان كيعطيك كاع الخصائص ديال هاد الكلاسه بحال كريي اوبجي من هاد لا كلاس اللي كنا فيها يكون عندنا شي فاريابل جلوبال هنا ونشدو شونجي دونك مثلا كومبوزون كونترول عنده خصائص هنايا هي لاباج اللي جليسينا دو توت فاصون نخليو هادي نوليو لهنا دونك هذا يوزر كونترول الاول درنا في الديف الاولى ثاني الديف الثانيه نقدر ندير نفس الخدمه نجليسي عاوتاني باسكو هو متعدد نستعملو بليزيور فوا الثاني وهاد الثالث اسكو سي اوكي دونك كاش نيكزيكوتي ماتنون دونك رابليفو يوزر كونترول كان فيه دو زون دو تكست وكيحسب الموديلو دابا جريتو 3 المرات يعني 3 الاستعمالات عاود ما نكتب الكود 3 المرات فوالا نعرف الستيل ديالو خرج على الجنب ما عرفتش نشوف الستيل ما عليناش المهم هو ثلاثه لي كومبوزون الاول الثاني الثالث مثلا جيت درت كالكولي موديولوس هو عطاني لو فورما دو لا شين دونطري تان كود ما عمرت هنا والو مثلا نقولوا 10 موديلو مثلا 3 10 موديلو 3 هي واحد هي موديلو يساوي واحد 5 موديلو 3 هي جوج يعني كيدير الي روتور كيتيكزيكوتا بحال شي بوطون ديال لابا وكذلك هاد لي كومبوزون تا هما خدامين مثلا 45 موديلو 40 قسمتي 45 على 40 غتبقى لك 5 كذلك مثلا هنايا 15 موديلو مثلا 12 15 مقسوم على 12 الباقي 3 اسكو سي اوكي 3 اوتيليزاسيون اي بليس انكور في اي بلاصه بغيت درك نستعمل هاد لي كومبوزون جو بو utiliser مثلا نكري باج جديده انا كاع مثلا هنا باج جديده نيو اجوتي نوفيل باج ويب فورم ميم لي باج اللي كيستعملوا السيت ماستر بحال بغيت من كتبت مثلا درت مثلا هنا تيتر انسي سويت دي كونتوني اي جو بو utiliser mon user controller شحال ما بغيت مره بيان هنا الديزاين ديالو خدا ليسباس بزاف هنا il faut le délimiter ولا نصغرو عطانا السي اس اس بيان سور احسن يكون بالسي اس اس 30% du composant مثلا 10% ما كيرياجيش كوم رابيدمون المهم هو واحد جينا عاوتاني هنايا user control مثلا هنا ونجلسو ان نوتر وغادي تكون عندي بوطون اخرى وتكست بوكس اخر انسي دو سويت Vous avez à voir ça, oui? Oui, monsieur.
Oui, monsieur. دونك هذه كتفادى كونترول يوتيليزاتور تفادى اعاده كتابه ديال الكود والديزاين كذلك. داكوغ هو المثال ويب فورم 2 فيه جوج ديال الاستعمالات ديال كونترول يوتيليزاتور نفسه هو قدام راه بالكود ديالو مثلا 10 موديلو 3 اولا مثلا جوج موديلو جوج تعطيك زيرو باسكو جوج قسمنا على جوج تعطيك زيرو. كذلك الفورمولا الاول هذاك الويب فورم 1 تا هو فيه ثلاثه ديال الاستعمالات. هنا ممكن هذه القاعديه نستافدوا بها في اللوغين. علاش اللوغين؟ حيت كيمشي شي مرات كندخلوا لدي سيت كيبقى يعاود هذاك الكومبوزون بليزيور فوا. مثلا جو في ميت ici login comme contrôle utilisateur. Bien sûr هذه contrôle utilisateur في رايس بي الا مشينا للبي اش بي يقدر يكون فيشي وفيشي كنعاود نعيط له انكلود كل ما نحتاجو. كلها فين عاوتاني على حسب كل دونك التكنولوجي كيفاش كتسمي هاد الكونترول يوتيليزاتور. خصني شي باج منو بحال هاد لاباج هادي باغ اكزومبل سي درير هذا يقدر يكون كونترول يوتيليزاتور. هاد اللوغين بحال يوزر مود باس ريمبر بي لوغين فين ما نحتاجها نجليسيها شاك فوا ولاكسي للباز دوني من الفوق. هنا بوان ا اس اكس ميم بوفي علي مثلا حتى الديزاين ندخلو مثلا تاخد بحال هاد الكومبوزون افيك الديزاين ديالو وشاك فوا نحتاجو نبقى نعيطلو باش ما نعاودش لو طرافاي. مي جو شيرش ان سيت مثلا فيه اللوغين في بليزيور اندروا. مثلا خدينا السيت افيتو مثلا نستعملو يمكن مره واحده. لي كومبوزون اللي كيتعاودوا عنده هنايا عنده هاد لاباج سي كونيكتي. نتفرج شي حاجة. ممكن نلقاو عاوتاني في شي بلاصه اخرى في شي سيت نفس باج اخرى عاود نلقاو مثلا سو كونيكتي كيلكو بار نلقاو عاود حطها لنا في شي ليان بون ما باينش هنايا. فاصون ماشي ضروري فقط سو كونيكتي يقدر يكون عندي دوطر كومبوزون مثلا لي غريد فيو الكومبوزون ديال غريد فيو. غريد فيو مثلا ديك داتا غريد افيشيناها مثلا صاوبناها الكود وقاديناها مثلا بحال هذا الشكل كنبغيو ما نعاودوش ليها الخدمه كنقدروا نديروها في كونترول يوتيليزاتور من الافضل باش ما نعاودوش لو طرافاي سيرتو الا كانت بزاف لي زوندروا نحتاجوهم. كذلك لي ويب سيرفيس نشوفوا فاش نعيطوا لواحد ويب سيرفيس نحتاجوا بليزيور فوا لي زوندروا مثلا نعيطوا مثلا لا ليست ديال المعاملات ديال الدوفيز ولا لا ميتيو ولا نبغيو نابشو. اسكو سي اوكي نو؟ نديرو شي اكزومبل اخر ديال كونترول يوتيليزاتور وهاد المره غنستعمل لي باز دو دوني. Et pour utiliser les bases de données, il me faut au moins une base de données avec une table. Donc je vais maintenant créer une nouvelle base de données que je vais appeler maintenant, je vais l'appeler C1, base de données qui s'appelle C1. Voilà. Et je vais créer une table. Mode graphique, je veux mode graphique pour l'instant. Créer maintenant une table فيها مثلا le code int يكون autorisé le nul valeur nul هذه غتكون هي الكلي بريمير دونك autorisé valeur nul donc الكلي بريمير تكون autorisé valeur nul. هنا مثلا je vais mettre ville هنا مثلا je vais mettre مثلا température. Là, ville c'est Varchar. Donc une chaîne variable de 0,5. Ici c'est réel. Ça fait enregistrer. Attends, je vais l'appeler météo maintenant. Météo ville. D'accord. Voilà.
Donc, actualiser هنايا. ها هي la table. Insérons quelques données manuellement. Là, on va dire insert. Donc, le code maintenant 1. La ville وجدة مثلا. On dire la date aussi, mais la température par exemple 22. Par exemple, si je veux mettre 2, ici je vais mettre par exemple Tanger 20. 3 مثلا Marrakech مثلا 40. 4 par exemple au Rabat. Maintenant, je vais mettre ici 18. Voilà. Donc, on veut un composant maintenant qui permet d'afficher la liste de la météo des villes. ونقدر نحتاجه في plusieurs endroits. D'accord. Donc, وعلى الشكل اللي غنافيشيو فيه المعلومات غيكون بحال هذا الشكل. نحاولوا نديروا ان grid view. D'accord. Donc, إذا كان هذا الكومبوزون afficher la liste des villes غنحتاجو بزاف المرات غادي نديرو في control utilisateur. Donc, créer un user control ici, ajouter un nouvel élément, chercher contrôle utilisateur, ماشي web form, sinon غادي نكريو la page كاملة. هاي composant contrôle utilisateur, هو contrôle utilisateur نسميو مثلا نعطيو شي اسم واضح هنايا. نخليو ديك user control نسميها مثلا météo user control. D'accord, sur le design. Donc, on veut que هاد composant affiche démarrage مباشرة. يعني ماشي تنكليكي على bouton. Donc, je vais mettre une grid view ici. Il va simplifier l'affichage rapide. Voilà, une grid view ici. فيها les lignes et les colonnes. ونمشي نيشان الباج لود démarrage يعني استعمال ديال الكونت utilisateur. يجي مع الباج لود ديال la page. Là, on va fabriquer une méthode charger et afficher. Gris. Donc, cette méthode غنعيط لها هنا. نقدر ندير كود نيشان هنا ولكن درت ميثود. غادي يطلب منك تصاوب هاد لا فونكسيون نديروها في نفس لا كلاس جينيري ليا لا ميثود. داكور تكون بريفي ولا بيبليك ماشي مشكل حيت ما غاديش نعيط لها من الاكستيريور ولا. دونك لا هادي هي لا ميثود. دونك ça donc تافيشي لنا في الجريد فيو. داكور دونك هنايا لا روكيت هي select étoile from météo ville. نصاوبوا دونك لا chaîne de caractère SQL la requête c'est select étoile from météo ville. la table météo ville et نحتاج une chaîne de connexion. après ندوروا عليها. نحتاج la classe SQL connection parce qu'on va faire le mode bon ماشي mode connecté ou déconnecté mais on va utiliser l'accès de base de données SQL server. Donc SQL C majuscule connexion CON égale new SQL connection. Importer bien sûr automatiquement à l'IT. Maintenant vous mettez la chaîne de connexion. D'accord. Il y a une autre chose, c'est que il a continué مسجل واحد المعلومة مثلا في السيسيون. مثلا آخر فيل دخل بها مثلا l'utilisateur تقدر تكونكاتينيها avec سيسيون باش مثلا مسجلها سابقا هو اختار ولا عرفنا هنا فين كاين. مثلا سميتها x1 مثلا. Il est possible de faire ça. Ou avec SQL paramètres bien sûr. يعني ممكن هذيك الفاريابل سيسيون ولا هذيك القيمه سيسيون نستعملوها باش نسيليكسيونيو غير على حساب اليوتيليزاتور. مثلا اللي داخل بالمدينه اللي وجده يافشي اللي وجده اللي داخل كل واحد. هنا اون فا فير تو با فير وير ليفيل SQL connection. هنا اون فو خصنا نعمرو ان داتا سيت ou bien un data table. Donc خصنا نستعملوه pour un data table مثلا نوجدوه t égale new data table. خصو تا هو importer non ما عرفوش data t majuscule خصو يعرف system point data. فوالا بلا ما نكتب هنا هو الفوق. هادي قلنا une fonction فيها t point load. هاد t point load تقدر تكون عندك une data reader كي جينيري SQL command واللي غادي يبني به شنو يبني به لي كولون اي لي لين ديال
واحد الكوليكسيون هذه تي اللي غادي ممكن نديروها في جريد فيو. دونك نمشيو هنا ل SQL command SQL com cmd égale new SQL command. دونك هنا SQL command ديال تقدر تستقبل لا chaîne de connexion la requête et la chaîne de connexion. Donc c'est la requête et la connexion qui doit être ouvert ici, je pense. Oui, doit être ouvert. Voilà. باش ما نحتاجوش نفتحوا الكونيكسيون هي اللي خدمنا بواحد لا ميثود فيل ديال ان داتا ادابتر هي اللي غتقوم باوبن اي كلوز. في النهايه il faut fermer point close puis il nous faut un SQL data reader. dr égale cmd.execute execute reader la requête فيها des données out. ok dr غادي نعمرو به لو داتا تيبل. واخيرا هاد الداتا تيبل صالحه مباشره باش دار في جريد فيو افيشاج غابيد يعني باش ما نبقاش نقسم لا جريد ونحدد كل وحده. دونك جريد فيو هي طابلو وفيه لي دوني كي سون ديناميك. c'est data source ici, on va faire data source. L'ISP il faut faire en deux étapes. Data source égale T. L'étape الثانية باش تعمر le grid view c'est d'appeler la fonction databind. Lado, pas la peine de faire un databind. Juste data source, ok. Donc il nous faut la chaîne de connexion. Donc soit d'intégrer manuellement. Là je peux la récupérer ici, là comme le pratique. ندير راسي بحال كنتكونيكتا اترافير فيزيوال كود فيزيو ستوديو تكونيكتا لإسكيول سيرفر. لو نون دي سيرفر هنا جو كوني با لو نون خصني نشوف مكتوب هنا هذا هو لو نون دي سيرفر كوبي هنا. دونك جو في ميت كولي اوتوماتيكمون دي عارف لي باز اللي عندي هنايا. فوالا نمشيو لا باز سي 1 على باز سي 1 تيستي مزيان الامور وفي اوكي ولا افونسي ندير افونسي هو يعطينا لا شين دو كونيكسيون هنا. نو ماشي هادي لا شين دو كونيكسيون ها هي هادي داكوغ. ولا دير اوكي وغتسجل هاد الليزون من هاد الانترفاس اللي من هنا تشوف لي باز الدوني عندك. داكوغ هنا ممكن كاين حتى الكونت ازور تكونيكتيتي بشي كونت ازور يعطيك كاع لي دوني اللي عندك لي سيرفيس اللي راك طالب من الكلاود ولا انسيتي. بالنسبه لينا هي لا باز ديالنا على طاب ميتيو فيل. نقدر نشوفها من هنا حتى المعلومات اللي فيها نقدر نشوفهم من هنا بحال راني في SQL سيرفر. فوالا كيبانو عندي هنايا انا فيز ديال الستوديو دوك. داكوغ لا شين دو كونيكسيون درت لها كوبي هي كولي. فيريفيو كما فيها سلاش ديك سلاش فو لا ديبليكي كوم سا ou bien سبق arrobas pour باش ديزاكتيفي ليفي ديال لي كاركتير سبيسيو. هذا كاركتير سبيسيو انت سلاش كتستعمل عنده باش يدير اونت سلاش ان ولا اونت سلاش تي ولا اوتر. داكور انتي الكاتالوج ça veut dire database هذيك تقدر تكتب هنا database. integrate security égale à true ça veut dire la sécurité est intégrée par Windows. يعني غنستعملوا لوغين مود باس ديال ويندوز ديجا بالنسبه لإسكيول سيرفر. نكزيكيتيو لا روكيت نحولوها لداتا تيبل من داتا تيبل الوغ غادي تحول لجريد فيو. اوكي هنا هادشي كلشي درناه في ان ايزر كونترول. بليس كو سا اون بو فير ان بتي بو دو ديزاين. دونك هذا الطابلو باقي ما مصاوبش هذا شي جوست اي اس بي جريد ولكن كاين فيه دي تومبليت ميزون ممكن نديرو ميزون فورم اوتوماتيك واجدين عندنا هنا مثلا جو نميت خصها مثلا ابليكي. فوالا من بعد الا نشوفو باش نشوفو نقدمو بلي جريد فيو كاين ممكن انت تتحكم في لي كولوند ديال لي سون جينيرال. داكوغ دونك هذا جريد فيو ايسي. دونك كما قلنا ما يمكنناش نيكزيكيتيو هذا الكومبوزون. شنو خاصو دي باج اللي غيستعملوه. مثلا نشوفوا هاد لاباج كونتاكت مثلا ندير هاد لاباج ايسي هادي ايريت من سيت ماستر فيها دي كومبوزون. هنايا مثلا بغينا نغليسيو مثلا الكومبوزون ديالنا كيلكو باغ لا دونك يسيفي دو لو غليسي سميتو ميتيو مثلا هو ايزر كونترول. فوالا
غادي يجي في هذا l'endroit. On peut même créer page خاصة بنا. Alors vous remarquez, oui, هو الكومبوزونت انسيرها في لاباج كونتاكت هذه ديجا كاينه هذيك كيعطيها هو تانسير هنا بالشكل اللي طلبناه. نديرو ان اكزومبل سي بلي باج ديالنا مثلا مثلا ناخذ هذاك اللي واجد لي عندنا بعدا ويب فورم ان اللي خدمنا قبيله كنا جليسينا كلشي كومبوزون بعدا ديجا مثلا بغيت انا لا ليست ديالي ولا باردون لي تمبيراتور يجيو هنايا مثلا. Donc, je vais préparer un endroit ici, CSS. D'accord, je suis div ici. Je vais le mettre ici. La classe C2 maintenant. Donc, on a le composant d'y insérer votre user control ou votre contrôle utilisateur. C2, on va mettre C2 donc point C2 CSS. نحاولوا نديروا له مثلا une position ندير position absolue. هذا هو البوزيسيون يعني المعلم باش لاباج باش يبقى دائما افيشير في ليكرون. درنا ابسولوت كيكون المعلم هو لو بارون سي بودي ستاتيك ok, on va le mettre à droite, donc le top هذا بالنسبة ل Y 100% et left نديرو 0 à droite الفوق 0%. donc يبقى في لاباج à droite toujours. on va tester position statique كاينة absolute كاينة fixed je pense كاينة fixed c'est fixed هي اللي بغيت انا ماشي statique c'est la position par défaut و relatif c'est نسبة للبوزيسيون اللي فيها هو absolute par rapport à son parent. mais donc غادي يكون عندي مازال ما جليسيتش حقا لا جليسيت لي كومبوزون. دونك بغيتو هنا يكون داكور. هادي راه كتلاحظوا بعدا راني كنقدر نديبلاسيها فين ما بغيت. هي ديما عند فيكس تكون فيكس بارابور لي بار ديال لا باج. et je fais glisser un composant ici. non ماشي هذا اللي بغيت الخاطر météo user control. داكور حنا اصلا حطينا هنايا عطينا له الطوب 100% و يعني 100% هنا والليفت زيرو. جيسبر يكون ما بدليش ستيل. كاين شونجمون يعني كان كيشونجي البلاص ماشي مشكل. في راه ميزور كنحركو كيبدل في الطوب. يعني لو كان حطينا في الوسط هنا هذا باسكو فيزير اذا حطينا عطينا 50% جو بونس تقريبا 50 30 50 30 غتكون 50 تقريبا. كاين هنا ما بغيناش هنا بغينا ici يبقى دائما هنا. وواخا تكون لاباج كبيره مثلا جو في اغروندير لاباج تكون لاباج فيها سكرول. ما معنى السكرول يعني باش ندير شي ديف مثلا عندها ستيل مثلا ارتفاع كبير بزاف مثلا وفيكسي مثلا avec 500 pixels. donc ça pour générer scroll يقدر يكونوا d'autres contenus. donc exécutant donc هاد لاباج ديالنا ولاو فيها deux composants. كاين composant ديال météo que j'ai glissé هنا. كاين ان كومبوزون ولا كونترول يوتيليزاتور ديال هذاك اللي فيه الموديلو سميتو الاي دي ديالو في لاباج كومبوزون يوزر كنترول من لا كلاس كومبوزون يوزر كنترول. والاخر اي دي ديالو يوزر ميتيو يوزر كنترول 1 من ميتيو يوزر كنترول 1. اكزيكوتون
D'accord, vous voyez le résultat. Donc, je pense que درنا left 0 جات هنا. On voit. المهم هو هنا ثلاثة الاستعمال ديال الكومبوزون كونترول يوتيليزاتور الأول. هذا الثاني هو تانسيره هنايا. يعني هذاك الكود ديالنا كله راه هنايا كاين كاع داك الكود اللي درنا ديال اللي اكسي ديال الباز دوني لا ميثود هذه اللي عيطنا ليها درنا اس كيو ال كوموند كلشي راه اكزيكوتا بلا ما نعاود نكتبو هنا في لاباج ويب فورم. ممكن نستعملو في لاباج 2 3 في 4. الملاحظه اللي نلاحظوا على بوزيسيون فيكسد ربما نكونوا ما درناهاش في السي اس اس ولا ما ذكرناهاش بزاف سي كو هاد الاحداثيات ديال هاد الكومبوز اللي درنا البوزيسيون فيكسد تكون فيكس بارابور لي بار ديال لا فونيت. يعني غادي يكون نفس المسافه على لا بار منا نفس المسافه واخا طلعوا تهبط في لاباج. لاحظتوا شوف هنا علاش درنا سكرول. هاد الديف اللي درنا ليها مثلا ارتفاع 500 دونك واخا نطلع هنا ولا نهبط صا سوا كوم سا. نعاودو هنا شوف السي اس اس شحال عطينا الطوب الطوب 23. هي الصراحه كان خصني ندير ليفت 100% وهنا تكون طوب 0. داكوغ في هاد الحاله غادي عاد نقدر نبوزيسيونيها على اليمين هنا في هاد القنت. ما جات هاد البلاصه ماشي هي اللي كنت كننتظرها. كنتظر تجي في هاد لوندروا وتبقى فيكس هنا. ما عرفتش زيرو سكرول arrêter. كنا الكومبوزون طيرناه يبان لي هنا هو حتى هنا تقريبا هنا كود سورس تقريبا هي هادي زيرو نعاود اكتيفيز. فوالا يبقى في هاد البلاصه واخا ننزل لها حتى كذلك هنا إلا طلبنا منه يبقى دائما في مثلا en bas. هذا لو فيت درت له بوزيسيون فيكسد اللي خلاتني نقدر نديبلاسيه تقريبا نبقى هنايا. عطالو في السي اس اس توب 72% ليفت 86. اوكي هي ديال البوزيسيون. vous pouvez tester une position fixed statique c'est pas de relative absolue. ودابا هادي فيكسد استعمال غير السي اس اس ولا HTML جافا سكريبت. D'accord, est-ce que c'est ok? Oui. Et bien sûr, je peux insérer des composants plusieurs fois. C'est l'avantage. Mais on va une autre div. نحتاجو مثلا نديرو شي بلاصه نحطو هنا مثلا ديف اللي فيها سكرول. في هاد الحاله نكون استعملتو دو فوا. داكوغ اوكي هما جوج كاين هذا اللي مع الديف اللي تحت وهذا غراس ا بوزيسيون ستاتيك نفس الكومبوزون يفي لا ميم شوز. اسكو سي اوكي؟ Et si je veux un contrôle maintenant مثلا ديال اللوغين مود باس هذاك اللي كنا درنا ديك المره دونك نكريو مثلا اون طابل توجور في هاد لا باز دوني سي اللي غيكون فيها لي زيتيليزاتور. دونك نوفيل طاب مثلا عندي هنايا مثلا نيميرو دو لوتيليزاتور ولا الكليون اللي غادي يتكونيكتا هنا انت
هنا مثلا اللوجين او le nom d'utilisateur, le nom de l'utilisateur varchar, et ici le password. نديروه على شكل كومبوزون، هو داك الشيء اللي كنا درنا ديك المره. définir, d'accord, ok, enregistrer. Ça c'est la table, je vais l'appeler user ou les clients ou l'employé. À chaque يعني إذا كان un compte, le compte il va se connecter. Donc نمشيو لهنا الفيزيوال. Donc قلنا بان هاد الفيريفيكاسيون ديال المود باس غدار بليزيور فوا ولا انترفاس. دونك من الاحسن انني نديرها على شكل كونترول اوتيليزاتور. دونك ندير اجوتي نوفل اليمون ويب، لا ويب ماشي ويب فورم. قلنا هاد الكومبوزات تستعمل بزاف مرات باش بديتي في ويب فورم كل باج ويب فورم دير فيها اللوغين. مي هادي سي اون ايدي بور لو فير. اي كونترول اوتيليزاتور. Voilà. J'appelais maintenant, c'est maintenant authentifier, authentification user control. Authentification, ça veut dire hier on vérifie la personne. Voilà. Maintenant, vous pouvez voir est-ce qu'on a un login. عندنا شي وحدين هنا واجدين هو بحال هذا لوغين مود باس واجد لابيل تكست بوكس. هذا هو كونترول اوتيليزاتور سميتو لوغين، ولكن هنايا غادي امبوزي علينا الكود ديالنا. كيس كون فا فير نديرو لاش تي ام ال ديالنا بعدا، نديرو شي ديف ايسي. Pour le style, il n'a pas le moyen pour le mettre style ça style. Donc là, on va mettre style Michel maintenant et le border maintenant un pixel solid red et width 30%. D'accord. Donc ça c'est le composant bien maintenant. Vous pouvez agrandir à la serveur. Et mettons dedans maintenant, mettons dedans un tableau inséré, un tableau maintenant 3 lignes, 2 colonnes avec bordure ici. Non, je veux festive. Couper, déjà coller. Voilà. La taille de l'océan là. Source. Là, ajouter style. Donc automatiquement ممكن نديرو إذا style ça style on va voir. ما تابليكاش ويدي 23 لا نقولو 100%. صح مزيان. الارتفاع ماشي مشكل، الارتفاع على حسب الكونتوني. D'accord. Mettons maintenant les composants ديال اللوغين. Donc maintenant un label. أحسن نجيو هنا السي اس اس، نجيو ل HTML، نجيو هنايا باش نعرف فين كاين كليسي اللابيل. هذا اللابيل هنا، puis zone de texte ici. Voilà. ما عطيناش الأمان باش نعرف كامل كنحط هاد الكومبوزون. نعاود هنايا لابيل تكست بوكس ديال المود باس. كيس كون لا نزيدو شي لين هنايا ولا نجلسو هنايا في هاد
C'est le tableau. On va mettre maintenant un bouton se connecter. Ce bouton-là, on va lui mettre une classe maintenant CSS class. L'ISP c'est CSS class. Maintenant, on va l'appeler maintenant B1. Et on peut utiliser le style del bootstrap maintenant, mais je ne sais pas comment. Enfin, on dit maintenant point B1. مثلا juste باش نعرفوا بأننا ديزايني مثلا هنايا بلو border 1 pixel solide مثلا on va mettre مثلا gray non solide black مثلا avec on va mettre مثلا 10 pixels dans le bouton voilà donc là le bouton تاعو عنده des propriétés هنا bouton droit propriété suis avec moi là كتبعوا ولا Oui, monsieur. d'accord donc بغينا نديرو هذاك لو طرافاي اللي درنا ديك المره على شكل كومبوزون d'accord لابيل هنايا propriété هي propriété donc غادي نسميه هنا مثلا le nom d'utilisateur ça c'est le mot de passe, d'accord, pour se connecter. Et c'est un endroit où afficher il y a qu'un petit problème ici, ou là un problème sur la base de données, ou là une erreur, ou le login incorrect. Bien, on label ici, et ce label-là, je vais le mettre ici. Propriété, on peut styliser border color maintenant en rouge. Ok, les travail pour l'instant. For color كذلك je vais mettre maintenant en rouge. Ok. Donc ça c'est juste un composant, je répète, donc juste un composant qu'on va coder. Je vais se connecter. Donc on va se connecter sur la même base اللي كنا درناها قبيله. بديت استعملتها في ميتيو. الباج لا ديالك. كناخذوا هذا الكود هو اللي نحتاجوه. ونوليو l'authentification, cliquez je marque على البوطون, je fais coller. Donc select étoile هنا, on va mettre from user. Donc la chaîne de connexion, هنا il faut importer system.data, la requête, la connexion DR, toujours comme ça. Maintenant هنا, je veux faire where le nom égale paramètre, نحاولوا نديرو paramètre هنا égale a and vérifions MySQL Server شنو درنا هنايا actualiser هذه لي كولون درنا password donc and password هذا كيبقى ان كونترول utilisateur donc باش نذكروا ماشي باج اللي غادي نيكزيكيتيو donc A et B la commande ça ajouter des paramètres نقدروا ناجوتيهم ب add with value pour faire rapide paramètre.add with value الاسم ديالو donc @a chaîne de caractère اذا ملي ديروا لا كونفيرسيون الاولى هو التكست بوكس واحد اللي راه كاين في هذا الكومبوزون بوان تكست اي عاود cmd بوان بارامتر بوان add with value باش رومبلاسي لا فالور ديال البارامتر là où il le faut @b virgule textbox 2 point text. D'accord. On a exécuté هنا عندي جوج احتمالات يا dr لقينا شي لين يا ما لقيناش ما عنديش يعني ما ندير بلا ما ندير بوكل donc if dir.read égale true d'accord alors la personne donc le passe correct يعني le nom ولا login مع le mot de passe صحيح إذا on doit faire le nécessaire else le mot de passe est incorrect, on doit l'afficher. On va préparer pour ça un label 5.text. Label 5 égale donc erreur de login.
ou la erreur de authentification file مثلا authentification. OK. اوكي نعاودو دونك سير لا باس سميتها سي 1 لا شين دو كونيكسيون بحال لا روكيت هي هادي اكزيكوتي صيفطنا او بي باش يدير لنا 5% كوت تكست اكزيكوتينا ماتنون كيس كون دوا فير هنا كاين مشكل حنا عندنا مشكل دابا هاد الكومبوزون هاد الكومبوزون غادي نمشيو مثلا نديرو ما تقولوا نفكروا نديرو ريسبونس بوان ريديريكت ياك vers la page مثلا menu.aspx الا كانت كاينه هاك مي واش دائما هاد الكومبوز غادي تكون عنده باج ثانيه سميتها منيو سا ديبون على حسب ممكن هادي نديروها فاريابل جلوبال ستاتيك ومن بعد نبقاو نبدلوها ممكن لكن ليسونسيال هنا خصني نسجل السيسيون باحقاق الشخص باش نعرفو راه مكونيكتي في لاباج منيو خصنا نسجلوه هنايا نديرو نسميه اي دي ولا نسميه فاريابل اكس المهم نسجلو بشي سميه داكور من الاحسن هذيك الفالور تكون عندها معنى مثلا مثلا الا بغينا الكود ديال ليوتيليزاتور اللي تكونيكتا دونك هنايا حيت نيميرو باردون ماشي كود نيميرو مثلا الا تكونيكتا ايسي مثلا ما درناش الايديت ماشي مشكل نديرو واحد موديفي مثلا مثلا تكونيكتا رقم واحد نسجلوه في السيسيون واحد مثلا نديرو مثلا ادمين مود باس 1 2 3 مثلا هذا رقم جوج سي مثلا خالد هنا مثلا 4 5 6 3 مثلا عائشة مثلا 7 8 9 داكور دونك هنا بغيت هذا الكود علاش باش نافيشي معلومات اخرين داكور الكود هنا ما عنديش عندي تكست بوكس فيها لو نو تكست بوكس واحد فيها لو نو والتكست بوكس جوج فيها باسورد اذا مي غنجيب الكود اللي هو كولون كاشي بالنسبه كاينه في الدي ار بوين جيت فاليو لا بريمير كولون بقاش حنا درنا سيليكت اتوال فروم يعني راه يجيب لي النيميرو ويجيب لي لو نو ويجيب لي الباسورد يعني حنا بغينا النيميرو دونك بوين تو سترينغ وهذه كذلك غتمكننا باش نعرفوا واش عندنا الحق ندخلوا لاباج منيو ولا لا داكوغ اسكو سي اوكي دونك نخليو هاد لاباج منيو هنايا مي لاباج منيو اي اس بي اكس فيريفي واش كاينه اكس 1 سيسيون اكس 1 اف ايغال نيو الا كان ما كايناش خصو يردنا بون هنا فين غيردك هي البروبليم باسكو هذا غير كومبوزون هاد الكومبوزون ما كيعرفش فين يمشي ولا فين يرجع من بعد يعني هنا نقدروا نفكروا ان في هاد الكلاس نزيدوا دي فاريابل جلوبال مثلا تكون هنا مثلا لو نون دو باج سويفونت فين نمشيو مثلا ايغال هنا مثلا menu.aspx ممكن نفكروا بحال هكا ابري و لا باج ديرور ولا اوتر ولا نخليو هذه كوم سا باش اللي يستعمل هذا لو كومبوزون هو يحدد شنو هي لا باج سويفونت باش هنا نجي غير نستعملها انا نكتب هنايا مثلا لو نون دو لا باج سويفونت واضحه الفكره هذه ولا لا ولكن لا فاريابل اللي غتكون هنا غادي يكون عندها واحد الفاريابل هاد لاباج هادي نقدروا نخليوها بحال هكا وغادي تشوفوا دونك نفيرمي كلشي درك انا كملت الكومبوزون ديالي تقريبا دابا نمشي نشوف لاباج اللي غتستعمل هاد الكومبوزون نقدر ناخذ شي باج واجده ديجا مثلا هذه اللي استعملنا قبيله مثلا نحيدوا هاد الكومبوزون اللي استعملنا قبيله نخليوه مثلا هنا عندي بغيت نوجد شي بلاصه ندير فيها اللوغين باغ اكزومبل ندير واحد سي ان طابلو انسيري اون سول لين اون سول كولون باش ندير سونطري هنايا باش ولا تقدروا ديروا ديف سونطريها 100%
نديرو هنا 50 نديرو 20%. اوكي الكومبوزون ديالنا هنايا لا باليز بودي هي عندي هنايا باليز بودي نقدروا نديرو لها ستيل سي باك جراوند مثلا color de point gray et notre tableau ici تيبل الصغير اللي عندي هنايا عندك لا ستيل واجده مثلا نجي ندير له notre background مثلا تيري color par exemple brown. اوكي نمشي نجليسي دونك لو كومبوزون اللي غيدير بغينا نديرو هنا اللوغين مود باس واش ديجا عندك الا ديجا واش عندك اوكي سينو تعاود تكتبو هو هذا اوثنتيفيكاسيون فوالا داكوغ دونك امبوزا هاد ستيل انترن ولا ستيل اكسترن دونك اي دي ديالو سميتو اوثنتيفيكاسيون يوزر كنترول 1 داكوغ Donc, هاد لي كومبوزون ممكن موديفيو له في الديماراج ديال هاد لاباج. دونك فاش ندخلو لاباج ايسي ونمشيو للسميه ديالو شنو نعطيو في السميه نبدلو له السميه ديال لاباج هذيك مونيو ما حددناهاش بوين دونك نلقى هنا سميتها باج سويفونت لو نون دو لا باج سويفونت هي هنا بالتالي غادي نحددها هنايا سي موني بوين اكسبيكس في هاد الحاله غيبقى يمشي بعدا الموني من بعد كل ما يجلس شي واحد شي كومبوزون هنا يدير مثلا ديك الفاريبل اللي بدلها فين غنمشيو من بعد كاين عاد المشكل ديال لاشين كونيكسيون حتى هي كتبدل الا كنا باغيين نستعملوها في بليزيون دوا حتى هي خصها تكون جلوبال اوكي دونك اكزيكيتون سيت بارتي D'accord, voilà. كان عندنا دي لابيل كنت كنجلسيهم في لو فيد هم عاد بانوا هنا. Donc si je fais maintenant le nom ici n'importe quoi connecté. Alors qu'est-ce qu'on a là عاد بداو دابا لي زيرور ديال قال لنا الايرور ماشي من لاباج اللي حنا فيها من الكومبوزون اللي استعمل لا باز دوني قال لنا لو كود utilisateur n'a pas été géré. سكيل اكسبشن ما درناش نطريكاتش اريتي هادشي ولكن علينا ندير بعدا طريكات يكون وي شي مشكل في لاباز دوني يمكن سيليكت نجمه فروم اطوال ما راكش دايرها وي حنا نديرو بعدا سي لوكازيون بعدا من لي اكسبشن شي ميساج نخليوه في اللابيل بعدا ما يدير ليناش بحال هاد البلوكاج هكا label 5.text égale x.message هادو الا كانوا لي زيرور ديال الوضع نشوفوا هنا شنو درنا قلعتها وي بلاتفورم يوزر وير لا ما غاديش نيكزيكوتي هادي نيكزيكوتي هادي اللي جا معنا لاباج ولا كومبوزون Ok, donc je vais mettre un test. Voilà, syntaxe encore, il trouve le mot-clé user. هذا مشكل ديال الباز دوني هذا. نشوف. ديال الروكيت. غنمشيو لهاد الكومبوزون، خصنا نمشيو لهنا. دابا اللي صاوبنا، نمشي لديزاين، نمشي نكليكي جوج مرات في البوطون. قال لينا شي حاجة هنا، select étoile from user. where vers le mot-clé user. La table سميتها user. وين كاينة؟ table user.
qu'est-ce que c'est que ça? From user where le nom égale A égale B. هذا الاكزيكيوتير ما سجلتوش لا ما عرفتش شكون. syntax incorrect vers le mot-clé user. Si je fais admin 1 2 3 une erreur. هذا الكومبوزون je dois le régénérer. غنعاود نحيدو نجليسيه نحيدو كاع حتى حنا هادي مثلا مش مشكل. نديرو دقة ديزاين واحد اخر كاع نحيدو هاد الستيل كاع مثلا نخليه كوم سا بلون. فوالا الستيل ديال البودي نجي نجليسي لو كومبوزون اوثنتيفي في نامبورت في لوندروا وهذا هو الكومبوزون ديالنا. اوكي نسيو في هاد الحالة ديك لاباس سويفونت غادي تكون نو نيكزيست با دون لو كونتكست تا بيان سور بدلنا ليه السمية. كل ما تجليسي كيجينيري اي دي جديد داكوغ. كل ما تجليسي كيعطي اي دي جديد هنا. بيان سور غادي تبقى لنا ديك لاباج مونيو بوان اي سي بي ما درناش بعدا يقول لنا غير مود باس ايروني. Voilà, donc je fais test. Se connecter, syntaxe incorrect vers le mot-clé user. أستاذ راه عندك مشكلة في لاباز دوني ولا ديك الروكيت شي حاجة ثانية؟ لا باز دوني لا في لا روكيت بالضبط. كان كانت لا باز دوني السيرفر يحبس. نقدروا دوك نديرو الديبوغاج نشوفوا واش واقع هنا. دونك غادي نحيد الترايكات. شوف في هاد الحاله ملي كيكون بحال هكا كنيفيتي مانيش ندير ترايكات علاش باش نقول ما يفرضش عليا السميه نخليه هو يدير ليرور راسو باش نعرف لا لين. هنا ما فهمتش اس كيو ال هي غاديه سيليكت اتوال فروم يوزر وير لو نون ايغال اند باسورد ايغال. عادي تبقى تطلع لك استاذ اكسبسيون غير في ديك ديال داتا ريدر. داتا ريدر اذا غيكون شي بارامتر ما مقادش يقدر يكون البارامتر ما درناش ليه فارشار كنا درنا ليه فارشار. زعما درنا عافوا التيب. نشوف تيست هو فين بوانتا 30 لا لين 30 شنو قال لينا واحد شي ديتاي شنو هنا كونيكشن. اوكي لي فاريابل ديالنا هما هنايا اللي كنشوف دابا الديبوغاج باش نوقع تكست بوكس راه استاذ ديك لا طاب يوزر واش كيفها نشوف انا السميه اللي راه في لاباز دوني ولا راه وي درنا واحد الخطا. لا طابل سميتها يوزر السميه هي اللي مشكل في السميه. قالت يوزر سي ان مو كلي في سكيل سيرفر. كدير يوزر معروف انه هو كاين شي طابل يوزر ولا شي اوبجي يوزر في الاس كيو اس سيرفر. فهمت هذا المشكل دابا صافي هذاك هو الايرور اللي عندي. فهنا راني جيت نشوف عاد لي فالور هذاك راه محسوب تزيد هذيك يوزر موديفيها زيد لها شي حرف التالي ولا فوالا هو بحال ديك مو كلي ديال بحال دات بحال دات تايم بحال فارشار عنده هو يوزر. جو بونس كيعطيك كاينه شي فونكسيون ولا بروسيدور سميتها يوزر. مكنتش عاقل عليها. ندير مثلا سيليكت يوزر هي عنده لا كان ديالي نشوف يوزر عنده يوزر افيك مايوسكول سي سا كاين عنده هو يوزر هنايا. دونك سي با اون طابل هادي ما عرفوش شي سي اون فونكسيون كتريتورني السميه ديال المستعمل ديال الباز دوني. دونك غادي نجيو نغونوميو فو غونومي لا طابل صافي هادشي نديرو pour renommer mais c'est possible de le faire rapidement. نسمي user 1 صافي
زدنا ليه كلمة وهنا غنديرو سيليكت يوزر 1. هذا هو المشكل اللي كان عندي. دونك ردو تراي كاتش عرفنا المشكل دابا صافي ماشي مشكل. يوزر 1 نمشيو لاباج فورم 2. وكذلك كتوقع من كدير شي فاريابل ولا شي سميه اللي ديجا هو عنده ما يبغيش واخا خصو يقولها لنا في بون تكون في اسكو سيرفر غادي تقدر يقول لك يمكن هنا ما اوكي فاش كرييت لاطاب كان خصو يقولها لي فاش كرييت لاطاب يقول لك لو مو كلي ني با. دونك هو تيست 1 2 3 لوغين انكوريكت اوثنتيفيكاسيون خاطئه. مثلا نديرو دابا ادمين 1 2 3 المود باس صحيح ولكن رد بالكم ما حدداش لي لاباج سويفونت راه باقا خاويه. دونك هنا لا فالور ne peut pas être nulle non des paramètres URL. هذه هي ديك ريسبونس بوان ريديريكت قال لي درتي سو كونيكتي ولكن ملي درت لي ريديريكسيون ديتيني لو نون باج خاوي. اسكو سي اوكي كي غادي نديروها يعني بيسكو هذه كتغير من باج لباج غادي نجي لاباج لاود ديال هنا نشوفوا السميه اللي دار لي جينيرا في الاي دي ديال هاد الكومبوزون سميتو ما عرفتنيش شنو هي هي السميه ديالو ديال الاي دي ديالو كيولي هو فاريابل هنا. نمشيو هنا نقول له هذيك لو نون ديال الباج سويفونت هو هذا هو المنيو مثلا بوان اي اس بي اكس. من الداخل ديالو هو غادي يعطي هاد لا فالور لهاد الفاريابل اللي عنده هو هنايا في الكلاس ومن يدير ريسبونس بوان ريديريكت ما غاديش تكون خاويه. واضحه الفكره هذه يعني ان كونتر يوتيليزاتور بارامتري من برا نقدر يعني ما تخليهش يعني مغلق ما يكون يعني خص يخليو كيلكو بيبان من نحطو حنا كيلكو فالور باش يكون ادابتابل. بحال دابا هاد الكومبوزون مره غادي يمشي المنيو مره غادي يمشي المنيو 2 مره يمشي دونك ما يمكنناش نديروها في وسط الكود كل مره يمشي نفس لاباج. نديرو ادمين دونك 1 2 3 اونطري ومشى لاباج منيو اي اس بي اكس صافي. واضحه دابا انا بقات دابا خصنا نصاوبو لاباج منيو بوان اس بي اكس اللي خصها حتى هي دير واحد الخدمه من جهتها. دونك نديرو دابا باج عاديه اجوتي نوفو اليمون ويب فورم الاسم ديالو خص يكون منيو بوان اس بي اكس. الباج غالبا غادي يكون فيها دي ليان افيك قائمه ديال لي ليان ليست داكور. باغ اكزومبل ندير هنا مثلا باج بوت ليان فيغ باج بوت انا كنجليسي دابا ماشي ليان فيغ ويب فورم واحد ويب فورم هي درنا فيها اللوغين يمكن ويب فورم 2 اي انسي دو سويت. وواحد وهنايا افيشي ليا مثلا معلومات ديال السيد اللي مكونيكتي مثلا اي يزيد لينا واحد البوطون دو كونيكتي ولا ليان ماشي الا بغيت ديكونيكتا دونك هذا سي ديكونيكتي. اي ماتنون يل فو كودي. اول حاجه نمشيو ليفينمون الاول في لاباج منيو اللي هو باج لاود ديال المنيو. دابا هنا يل فو فيريفي بانه جاي من واحد لاباج اللي اوثنتيفيك. دونك السميه ديال السيسيون اللي درنا ماشي في الويب فورم 2 هاد الويب فورم 2 نبدلوها نمشي الويب فورم 1 تنسميها مثلا اكاي ولا شي حاجه نابورت كو هنا ماشي مشكل. نوليو هنا نرجع فين كنا شنو قلنا الباج لاود هنايا شنو سمينا السيسيون. خصك دوك تمشي لاباج اللي غيجيو منها هادي ويب فورم 2 اللي سميتها باج اوثنتيكاسيون. نمشيو ليزر كونترول نمشيو للبوطون نشوفو شنو سميتي في الفاريابل هادي اكس 1 فوالا. دونك هي هادي اف اكس 1 تخالف نول داكوغ. الوغ هنا شنو المطلوب يعني اوتوريزي يدخل حاجه وحده غنمشيو للابيل او نافيشيو له السميه ديالو. مي حنا ما وجدناش السميه شنو درنا في الليزر كونتور شنو سجلنا النمره ما درناش السميه. اوكي يعني خصنا نزيدو شي فاريابل اخرى واضحه يكون هذاك ديال الكود غير دي وي
كوم سا ومن بعد غنشوفوا علاش بغيت السميه. غندير x1 بوان تو سترينغ، يعني الا تكونيكتا مول الكود رقم واحد مول النيميرو باردون، الا تكونيكتا مول هاد النيميرو واحد غادي يكون ادمين ولا جوج هو خالي ثلاثه، اذا ما درناش السميه. تو سترينغ s'il vous plaît. Sinon else يعني هنا شنو pas de session. هنا كاين احتمالات بزاف، يا اما انه ديكونيكتا يا اما il essaie باش دو باسي سون لوغين، يعني باغي يعني يدوز المنيو، كيحاول يدخل شي واحد المنيو بلا ما يفوت لهم. دونك هنا غادي ندير له ريسبونس اعاده توجيه، نقول له رجع لاباج اللي فيها اللوغين وهي اللي كيجيو منها كامل، هي اللي سميناها هنا ويب فورم. دونك هنا خصنا نشوفوا واحد لابطوب السميه ويب اف ماجيسكول فورم 2 بوان اي سبيكس الديباج. اوكي لك بيان سور كاملين كاينين في دوسي واحد، الا كانوا شي دوسي اخر تقدر دير دوسي سلاش ولا دير الشيما ولا اوكي، ولا ريديريجي كاع ندي انا لبرا كان ايرور ندير شي سيت اخر مثلا https :// مثلا الى غلط ماشي غلط، الى دخل نصيفطو لجوجل ولا نصيفطو للفيسبوك on peut le faire ça. يولي اليا اكس يعني خرجوا برا خارج السيت فولي، ديك الساعه ما بقى يعقل لا على سيسيون ولا على كوكيز. اوكي ويب فورم 2 هنا il essaie de faire quelque chose qui n'est pas correct. المهم انا نردو هنايا et on va exécuter d'abord باش ما نكثروش OK. غلط exécutant. Donc il a d'autres mot de passe غلط bien sûr. J'aurai des erreurs ici. درنا شي مثلا خالد هنا 456 كده مسميتو 456 سي لو كود 2 سيسيون دابا x1 سوغا ستوكي رقم جوج. فوالا هو دخلنا لاباج خلانا ندخلو وعطيني جوج. هنا انا بغيت الصراحه جوج، بغيت حتى السميه ديالو. دونك عندك دو شوا بوغ باش نافيشيو السميه، يا اما الطريقه السهله في الاول كان علينا نزيدو مع الكود نزيدو السميه هكا مثلا نسميها x2 وغيكون هو السميه حنا عارفينو فين كاين، يا اما بالدي ار يا اما بتكست بوكس 1 جو بونس. نديرو الدي ار فاليو رقم واحد حتى المود باس نقدر نسجلو. وفاش نجي للمنيو هنايا اي اس بي اكس نافيشي السيسيون جوج، نفيريفي بالان ونافيشي جوج ولا نافيشيهم كلهم ماشي مشكل. نقول له هذا الاول وهذا الثاني كونكاتيني افيك شين فيد ici باش نعرف بلوس. داكوغ هذا ال1 وهذا 2. ولا الا ما عندكش كيدير سكت انتروجي لا باز دوني. يعني شنو دير؟ يعني دير ريكات سيليكت فيها نقدروا نديروها الا بغينا المعلومات الاخرين. نديروا مثلا اس كيو ال ريكات اس كيو ال ايكال تمشي تعاود سيليكت ايطوال طابل سمينا درك ايزر 1 وير لو نيميرو est égal arobas a. شكون هو arobas a؟ هو شكون؟ هو السيسيون اللي سمينا x1 هي اللي راه سجلنا فيها الكود. داكوغ مي بور لانستون خليو هكا. حنا سجلنا جوج ديال لي فاريابل سيسيون، تسجل اللي بغيت ماشي ضروري وحده. المهم وحده اللي باش نعرف لانه دخل منا، وهذه باش ما نعاودش نقلب على السميه شنو كاين سميتو. نعاود اكزيكوتي ماتنون. مازال نكملو المنيو نمشيو للبوطون ديكونيكتي. شنو هو ديكونيكتي؟ بوطون اخر هو خصو يمسح لنا لي سيسيون
نقدروا نكتفيو غير بهذه اللي كان ايدونتيفي بها، حيت هي اللي كيحدد بها واش يبقى في لاباج ولا لا، ولا تمسح كاع لي سيسيون كو فوزافي ديكلاري. كاين هنا اون سيسيون بوين كلير جو بونس بيرميت دو سيبريمي كلشي، ولكن بونس هنا الفو يقدر يصدق يسيبريمي لنا كاع لي سيسيون ديال تو لي utilisateurs. سيبريم لونسومبل دي كلي دي فالور دو لا كوليكسيون ديتا دو سيسيون، يعني واش دير المستعمل واحد يعني الا كانوا بزاف الناس مكونيكتين كاين لو ريسك نمسحوا لهم كلشي. اوكي دونك هذه حتى نديرها ايكال نول صافي بركه، ونمشي ندير غو ديريكسيون، يرجع للريسبونس بوين ريديريكت فين لاباج اللي هذه نديرو هذه صافي. ملي ديكونيكتا يولي لاباج لوغين داكوغ retour vers login vers l'authentification اللي فيها mot de passe. ok exécuter. voilà Khalid 4 5 6 se connecter هو كود جوج خالد. هنا يقدر يدخل الاكوي، يقدر يدخل اباوت، ولكن حتى هادو الصراحه خصهم يفيريفيو هاد السيسيون اذا كانوا نوصي باش اذا كان شي مشكل يردهم حتى هما للباج. كاين هادو درناهم ديك لاباج اللي درنا فيها داك كومبوزون بريسيدون. دونك اذا دار ديكونيكتي يمسح السيسيون اللي عنده ويرجع للاصل. داكا مثلا نعاود عائشه 7 8 9 789 في المود باس سو كونيكتي. ها هي المعلومات ديالها هنايا، بيانفوني عائشه ولا بيانفوني خالد ولا سو ديكونيكتي رجعوا هنا. سي اوكي دونك وي داكور. دونك هذا لا بارتي سا كونسيرن لي كونترول يوتيليزاتور. اوكي والهدف كما قلنا بور مينيميزي الكود لي كومبوزون لي كيتعاودوا يستعملوا. إلا خلينا دونك دي فاريابل جلوبال بحال هادو اللي درنا هنايا بحال هاد الحاله، ممكن ما ديرش انت تقدر دير في الكود ديال الايزر كونترول ديالك دير نيشان ريسبونس بوين رايت منيو، ولكن هنا بغيت نبين لكم ان ممكن نادابتي يولي ان كومبوزون صالح لكاع السياقات. حتى هاد لاشين كونيكسيون خليها فاريابل هنا، خليك حتى تحتاجها وعاد تعمر ليها الفاريابل ديالها. يعني وحتى الكولور ممكن انا ماشي دائما يطلع ليا في الويب فورم يطلع بحال هاد الشكل. انا نحدد ليه الكولور من برا، نقول له مثلا حيت هنا ملي كنديرو بوطون دو لا بروبريتي على الكومبوزون كيعطيناش بوكو دو بروبريتي هنايا، ما كاينش كي ندير له، يعني ضروري خص يخلي ليا لا مان باش نموديفي. اسكو سي اوكي؟ دونك جو ميرسي. كاين شي سؤال؟ وي نو مسيو. داكور. دونك الحصه اللي فاتت كنا شفنا سيسيون مسيو كوكيز اكسيدي لباز دوني اجوتي. هنا عاودنا لافيشاج وعاودنا هاد الكومبوزون، ولكن الكومبوزون سيباري شنو. وي مسيو لا سيمين الجايه عندنا بريزونسيال. السيمانه الجايه فوقاش تقراو هاد السيمانه؟ السبت قارين السبت؟ عندنا ا ديستونس. والاثنين قارين الصباح لونجلي بريزونس. وي صافي داكور. الا كان هو راه غالبا غادي يدير لكم عاود ديستونس السيمانه الجايه في خصهم ريكوبيري واحد غادي باقي لنا في الويب كليون حصص ا ديستونس ما درناهمش في الويب كليون الموديل الاولاني، وبداو توجدوا على حساب ليكزامان في هذا ديال الجافا سكريبت فاليداسيون دو فورمولير. المهم السيمانه الجايه غالبا غادي يكون ا ديستونس. يمكن نديروا شي حصه بريزونس باش نشوفوا مسيو بقاش عندنا ليكزام، بقاش عندنا لي غادي كونترول. يكون في مارس. دابا شحال حنا 24، اذا نديروا على ديك 15 مارس هكا يكون عندنا شي امتحان في الفاليداسيون دو فورمولير. داكوغ Monsieur le FM. ليكزامان دو موديل. وي يا خاصنا نديروا واحد الكونترول الا بغيتو نديروا في ولكن يمكن نديروا ا ديستونس، يعني نعطي لكم ان طرافاي تخدموه، ماشي ضروري نتلاقاو تخدموا كل واحد يخدم لي التي بي ديالو يجيبوا لي، تعتبر كونترول دو فورمولير.
وفي اليو اف ام غادي نعاودو نديرو فاليداسيون دو فورميلير. في الويب كليون وي واش داير حساب اليو اف ام حيت راه عندنا الريجيونال في الموديل ديال لا دونيت واش غير باش ما يكونوش لادات متقاربين واش الا اش قدرتي غنكون؟ دير هنا حتى هو عندنا في شهر 3 عندنا تقريبا بحال هذاك في 10 في 11 يقدر يكون مورا نديرو مورا. صافي واخا شكرا سي. يلا جو ميرسي. يلا السلام عليكم. بالنسبه للفيديو هي غنسجلوها باقي ليكرون بارطاجي ياك كما درت هذاك راه حقا راه كاين في يوتيوب هذا راه نسيت ما قلتها لكم الحصه ديال اللي فات ياك وي راسكم كاينه اي خصنا وي مسيو. نحط لونجسترومون هو اريتي